عايش بين فرنسا والجزائر وبالضبط بين سيدي بلعباس الى فيل دو ليون. سمعوني مليح، جلال يخدم برومييرمون باسكو ما فهمتش انا لازم نحكي خلوطه مشربكه. يخدم اجون دو ميتريز دون اون بيسين ا ليون، يخدم جيرون دو سيبر كافي في سيدي بلعباس، مغني تاع راب، اي ان ميم طون يخدم في اذاعه بو راديو في ليون. الله يبارك يا خويا. الله يبارك فيك. بصح الوقت وين تكتب الوقت؟ ها يفو كيفاه دير؟ ها تسلك à gauche à droite pour trouver le temps pour faire tout ça. Et tout ça c'est bon, il y en a وين خدمه. Oui. Il y en a c'est des passions qui m'a le. Il y en a c'est des passions, il y en a c'est des hobbies, il y en a c'est خدمه. D'accord. Donc dire des allers-retours. Non, c'est pas des allers-retours. En fait, la gérance de cybercafé ديرها في بلعباس هنا en Algérie. Ou hip-hop. هنا en Algérie. Là-bas en Algérie. خلطت لك وراك. Là-bas en Algérie. Ou par rapport au hip-hop, donc ça se passe بين الجزائر ou en France. Ou en France, d'accord. Et la radio هذه c'est en France. C'est à Lyon. Ouais, c'est à Lyon. D'accord. Ouais, exactement. Mais لازم لك اجندا صحيح هو. با وي، الا مشي لا اجندا، لك واحد يتمشى هو تما كي جيتنا رانا ملاح حنا، كي جيتنا رانا نجحنا. يا تو البليزير بور مو. الله يسلمك. اي اون بليس الله يبارك راك حاصل على شهاده ليسونس في علم النفس. تخصص تاع الاطفال. اطفال اكزاكتلي. الوغ علاش دابور نهضروا على لو دومين هذا على قرايتك. علاش خيرت التخصص تاع الاطفال؟ يا خويا شابين نقول لك دونك لي زونفون سي ما كاش حاجه بلو انوسون البراءه كاع تشوفها في لي زونفون. هذه اللي حبيت نسمعها. فوالا اكزاكتومون. وثاني في علم النفس، التخصص تاع علم النفس بارابور او زونفون سي كو كي تهضر مع ان انفون سي ورقه بيضاء. سي كي فا با شيرشي يحوس يهضر لك حاجه واحده اخرى، يحوس اكزاكتومون يحوس كاين. دونك مهنا تخرج له ديريكتومون اللي في قلبه في فمه. فوالا اكزاكتومون. سي بارابور او اسكو خدمت في هذا لو دومين هذا؟ وي دونك درت في بلعباس جي في ان ستاج دو 2 ans. دونك ان ستاج في السبيطار تاعنا تاع بلعباس. اوكي. ان ستاج دون ان ليسي. داكور. و ان ستاج في السجن تاع بلعباس. في السجن؟ وي. وكنت مع دي زونفون؟ اكزاكتومون. دونك سي دي في اعاده التربيه. اعاده التربيه. Ouais. C'est-à-dire c'était quoi le rôle تاعك؟ Le rôle c'était de parler avec les enfants. En fait, les enfants c'est des petits bonhommes كيما نقولوا حنايا. De parler avec eux، تخفف عليه شويه، تعرف عليه اش جابه هنا. comment il ressent le fait d'être ici. Donc c'était obligé d'avoir un petit psychologue تما. والحمد لله عاونونا les autorités تما في الجيري و ça s'est bien passé. Très bien. جلال دونك كبر في بلعباس مع عائلته وهو الكبير في دارهم، وكما قلنا من قبيل راهو عايش بين سيدي بلعباس وليون، وهذا الشيء بدا في 2009. انت رحت لا بروميير فوا ليون في 2009. نعم. اوكي. بحكم انك عشت الغربه، ميم سي سا في با تري لونتون 2009 عشت الغربه. احكي لنا شويه على الغربه. اولا علاش قررت تروح en 2009؟ يا اخي دونك انا جو مو سو ماريي en 2008. en 2009 طلعت. دونك تقدر تقول حاجه كبيره اللي رحت على خاطرها لون فرانس سيتي بارابور ا ما فام. C'est-à-dire علاش؟ سي parce que ma femme habitait en France. كانت ساكنه. فوالا دونك سيتي. كيفاش تعرفت بها انت؟ انا تعرفت عليه سي اون هيستوار جايه شويه. انا كنت غادي البحر دونك سيتي ان ايتي كوم لي زوتر. هما عندهم ان كابانون تما. وين؟ في عين تموشنت في ساسيل. داكور. وتعرفت عليها تما دونك سيتي اني ابخي اني اني ابخي اني دونك اون سي كونو. والحمد لله ربي جابها في الصواب وتزوجنا. داكور. دونك رحت لتم بور لا روجوان، قالت لك انا نعيش في فرنسا، سي بور سا لي. نو elle était pas donc ما كان c'était pas obligatoire باه نعيشوا في فرنسا ولا. مي انا شو بارتي زعما سيتي لا كيوريوزيتي، سيتي الفات دو لا سويفر اوسي. وهي كانت شويه ان بو elle était un peu jeune، ما تقدش تقعد بلا والديها تما. اوكي جي كومبري. داكور. دوزيام كيستيون، كيفاش عشت لي بروميي لي ديبي تم؟ باسكو لي ديبي هما الواعرين في الغربه توجور. وي. احكي لنا. لازم يسمعوا هاد لي جون تاع دوك اللي حابين يحرقوا، لازم نفهموهم بلي ماشي سهل. سي با ما يشوفوا فيها جنه لا هذيك لا بيبليسيتي دانون. فوالا بيبليسيتي ماشي الحياه اليوميه. سي اوت شوز. سي اوت شوز بيان سور. دونك البدايه تاعك كيفاش؟ البدايه تاعي تما كانت شويه صعيبه. الانسان باه يشونج بلاد عايش فيها قريب 30 عام يروح في بلاد واحده اخرى. بيان سور. سيتي با سي ديفيسيل. احنا عندنا ان تيرم دو في في الجزائر عندنا باين، وهنا باغ اكزومبل في تونس ثاني حاجه باينه. مي اون فرونس سي اوت شوز. اون فرونس في الجزائر باغ اكزومبل ما تخدمش ولا حاجه ما تعيش. كاين فاميليا، كاين اصحاب، كاين توجور كاين اللي يرفدك.
دونك في فرنسا اخويا الا ما تنوضش تبكر وتضرب دراعك ما كاينش اللي يخرب فيك صح. وما كاينش اللي يشوف فيك. سي تري ديفيسيل تما سي صباح لي كوتيديان تاع صباح تنوض 3 اور دو ماتان تروح تخدم تجي 7 تاع عشيه ولدك وما تبقاش تشوفه. سي تادير تتوحش غير حاجه مخده. شوف هذا ما كان بيك تستعفى برك. باوي صح. وعلاش دوك اون سو مومون راك دير دي زالي روتور بين ليون وسيدي بلعباس؟ جو في دي زالي روتور بين ليون وسيدي بلعباس. ما والفتش ولا يتفو لازم لك ريحه البلاد لازم. هذه وكان تجي ريحه البلاد في قرعه تاع اكسجين قد نديها معايا ما كاش مشكل. مرحبا بها. سي باسكو فوالا دونك مانيش باغي نخسر الوقت بين الهيه وهنا. سي تادير الانسان اللي قد يدي الحاجه الشابه منا ومن بلاده ويديرهم في حاجه واحده سي سا كيفو. تسمى الهيه راني خدام ومع الزوجه والولديتو وهنايا راني مع الوالدين وكاع باسكو الناس راها تكبر والوالدين راهم يكبروا باش يدور موراك تروح دونك مرتك هاي فرنسا. وانت وانا راني شوي دي زالي روتور وفي الصيف تهود معايا تضرب معايا 2 3 موا هنايا. اوكي داكور. كما فهمتوا اعزائي المشاهدين جلال مرتبط بزاف ببلاده الجزائر وسورتو بالعباس تاع الصغر والماضي، بالعباس تاع المراهقه، بالعباس تاع الدراسه. فيها اشخاص ما يقدرش يبعد عليهم وخاصه باباه اللي يمد حياته كاع للعائله تاعو. هذا الاب هذا اللي جلال اليوم حاب يعرضه هنا في بلاطو جاك المرسول باش يدير له اون بيل سوربريز اي ان فيبرون اوماج. جلال مازال راهو يشفى على باباه الراجل هذايا اللي كان يتعب ويشقى على ولاده، اللي كان يشقى باش يربيهم ويكبرهم. الشيء كان قليل في هذاك الوقت لكن كان ديما يشوف باباه مستحفظ على المنزل العائلي وعلى العائله تاعو ككل. جلال جوستومون اون بارلون دو صح احكي لنا شويه على الطفوله تاعك، لونفونس تاعك. الطفوله تاعي فاتت الحمد لله تري بيان. دونك بويا دار بزاف الى تو طون ساكريفي باه نقدو نكبروا باه يقرينا. كيف ساكريفي؟ عطينا ان اكزومبل. دونك فاهمك مون بير سي لونيك انفون دان كوبل سيتادير جدي الله يرحمه وجداتي الله يرحمها مسكينه تزوجوا دونك جابوا مون بير و ils se sont séparés. Donc mon grand-père Allah yarhamah il s'est remarié ou ma grand-mère Allah yarhamah elle s'est remariée. Déjà une vie difficile à la base. Voilà. Là, avec une base شوية. Exactement. Donc هما تفارقوا وهو il était entre les deux وكي بدا يكبر شويه دونك راح لارمي ومن تم عاود ولا دخل اورون دونك تلاقى بالوالده ستادير كبر معيشه وحده دونك بدا يعيش كي جينا حنا ستادير عاش معانا. اوكي فوالا لا فري فامي تاعو لا فري فامي صحاب اللي كونها هو ديجا هو الى لابيتود دو مدير انا صحابي ولادي سك ما عندي صحاب صاحبي ولدي دونك سي اترافير على حساب هذه الهضره اللي كبرنا. اوكي فهمتك فوالا فهمتك اكزاكتومون. وحكينا على الذكريات المليحه والماشي مليحه اللي عندك في الطفوله تاعك مع الاب جوستومون. مع الاب يوناتون مون بير. Les bons et les mauvais moments, c'est pas grave, ça fait partie des souvenirs Exactement. de la vie de ouais, bien sûr. Donc les bons moments par rapport il y en a trop. Par exemple mon père c'est le genre de انسان ما يقولكش فوالا غادي دير دي ندير لك دي ولا زير روحك في القرايه. هو il était par exemple ما يمناسيش. لا ما عندوش لي موناس هذا. لا لي موناس كاين كوم شيك بير الجيريان. بصح مون بير parmi les bons souvenirs par exemple خاطره une anecdote خاطره ثاني قال لي وكان زير روحك انا جيتي امور دو جو فيديو قال لي وكان زير روحك وتجيب لي الاخر قال لي نديك معايا عندك دو سوربريز. قال لي الاولى حاجه اللي راك باغيها انت والزوجه ان فواياج. دونك الاولى سيتي ان جو فيديو قال لي روح جيب لي هذيك لا بياس راها من تم. انا حليت لا بياس قالت نقيت ان جو فيديو به كادو هكا. هيا سيتي فرحه. والزوجه دارنا دونك ما مير ما سور مون فرير اللي نقدم لهم تحيه راحوا المغرب وانا جو بوفي با يالي باسكو جافي مي زيكزامان تاع السيزيام. هيا قال لي كنت تدي سيزيام نروح انا وياك. دونك سي سا ليفي كي ما ماركي. Il a tenu sa parole وداني المغرب ورحت غير انا وياه. on a passé quoi 15 جور وجينا جايين جوست انا وياه. شوف il a promis là. bah oui. جوستومون رانا نهضروا على الطفوله تاع بكري سي لي زاني 80 تاع وين عاش الطفوله تاعك. حبيت نقارنها هذوك مع الطفوله تاع دوك تاع 2014. في رايك سي كوا لا ديفيرونس انتر اتر ان انفون في لي زاني 80 و اتر ان انفون في 2014؟
c'est la sincérité des parents. C'est que dans nos jours, dans les années 80, مازال كانت النية. كانت الناس تبغي بعضهم بعض، كانت سي كو عليها طلعنا حنايا في ديك النية، في ذاك الحب، في ذاك الاحترام. بصح تاع دروك الله يحسن العون ثاني الوالدين. trop de problèmes, on évolue dans une société où il y a trop de problèmes بزاف ما بين الكرا والماء والضوء. بصح بكري كانت كانوا مشاكل، مانيش داكور معاك. وي بكري كانوا تاعنا كانوا عندهم مشاكل والكرا والاخر. بصح سي با لا ميم شوز. كانت النية في الوسط، كانت النية، كان الاحترام، كان باغ اكزومبل حب الجار، كاين صح اذا قادر تشوف راجلك من بعيد دور راسك. سي با شوز اللي بكري